هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغزو جيش الكعبة، فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت: قلت يا رسول الله، كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه، وهذا لفظ البخاري. أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها تروي هذا الحديث. سيدتنا عائشة رضي الله تعالى عنها من أمهات المؤمنين. الله تعالى يقول في القرآن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. فسيدة عائشة رضي الله تعالى عنها هي أم المؤمنين. وأم عبد الله لماذا تكنى هي بأم عبد الله، مع أن عائشة رضي الله تعالى عنها لم ترزق بولد؟ فالعلماء يقولون أن هذا عبد الله الذي هي تكنى نفسها به، هذا هو ابن أختها، ابن أخت عائشة رضي الله تعالى عنها، اسمه عبد الله بن الزبير رضي الله عنه. فهي كانت تكني نفسها بعبد الله بن الزبير رضي الله عنه، لأنها كانت خالته، والخالة تكون بمنزلة الأم. فأم عبد الله عائشة رضي الله تعالى عنها، وعائشة رضي الله تعالى عنها الصديقة الطاهرة المطهرة، هي من أفقه النساء لا شك في هذا. فهي تقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغزو جيش الكعبة، يعني سيأتي أناس، يكون جيش جماعة وسيغزون الكعبة، أي يريدون هدم الكعبة. لكن إذا كانوا ببيداء من الأرض، يعني في الصحراء، في طريق وصولهم إلى الكعبة، إذا كانوا في الصحراء يخسف بأولهم وآخرهم، الله تعالى يخسف بهم جميعا، يهلكهم جميعا، لا يبقي منهم ولو شيئا. قالت: قلت يا رسول الله، كيف يخسف بأولهم وآخرهم؟ كيف يخسف كيف الله تعالى يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ يعني هناك أناس من عامة الناس أو الرعاء أو عبيدهم الذين ما عندهم نية، ما عندهم قصد هدم الكعبة، وإنما يعني أسواق لهم، بمعنى تبع لهم. وكذلك من ليس منهم، يمكن هناك أناس شاركوا في السير فقط مع هذه القافلة، فهؤلاء ليسوا منهم، ما يعرفون لماذا خرج هؤلاء. فمع ذلك كيف يخسف بأولهم؟ فالرسول صلى الله عليه وسلم أعاد كلامه وقال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. لأن في الدنيا يعم العذاب، يعم الصالح والطالح، ولكن في الآخرة الله تعالى سيبعث كل واحد منهم على نيته، ماذا كان يريد يعني من هذا السفر أو من خروجه مع هؤلاء الناس. فلذلك العلماء يقولون يعني في هذا الحديث تحذير من مصاحبة أهل الظلم والطغيان. يعني أهل الظلم والطغيان هؤلاء إنسان يعني ينبغي أن يجتنب عن مصاحبتهم،
لا يجالسهم ولا يتماشى معهم، ولا يرى يعني لا يواكبهم في السير، يعني يبتعد عنهم ابتعادا تاما. لماذا؟ لأنه لا يعلم في أي وقت الله تعالى يريد إهلاكهم، فهذا كذلك في الدنيا سيهلك معهم، لكن يعني في الآخرة هو شيء آخر، أن الله تعالى يجازي كل عبد على عمله وعلى نيته، والأعمال لا تكون إلا بالنية كما قرأنا في الحديث الذي قبله. فلذلك ينبغي لنا أن نصاحب يعني أطيب الناس ويعني أتقى الناس، ونكون في مجالستهم. أما الأشرار وأهل الظلم فقدر الإمكان يجب علينا أن نبتعد عنهم. نسأل الله تعالى أن يوفقنا للعمل بما سمعناه وبما قلناه، والله تعالى هو الموفق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.